انا من الشمال من مارع. ايوه. دكتور محمود، انا ما اسمي سمير حافظ، انا هيك يعني لقيت اسم هيك حبيت يا اخي، حبيت حافظ. انا حبيت طيب حافظ، تفضل، كتبت شو اسمي سؤالك؟ حافظ. تفضل مشي. فسؤالي الك هلا، سؤالي الك انه عم برجع الحق لاصحابه في الشمال السوري؟ لا. لا. طيب ليه؟ ليه يا دكتور ليه؟ ليش؟ لانه اول شغله، ما انا بقول لك اول نقطه. ايه. حاليا الدوله السوريه في نعم. بتدعي إن في سلاح عندكم بالشمال، وبتقول كمان بدير الزور كان في سلاح. في مناطق ما زالت نعم. فيها في ناس عندهم ممتلكين سلاح، ولا تستطيع الدوله انه تفرض نعم. قراراتها بالقانون لحتى تجرد الناس، بعض الناس الفصائل الموجوده بسلاحها، وتكون كل السلاح تحت سيطره الدوله. لذلك هي هلا باشرت نعم. بدير الزور وعملت حمله كبيره جدا، وقضت على فوج تابع لايران بالبوكمال نعم. والميادين. الان هناك كان البارحه استاذي اجتماع. انا بس. لا يا عفوا. معلم، خليني اخلص يا دكتور معلم، خليني اخلص. تفضل كان تفضل امبارح اجتماع تفضل. المحافظ حلب مع محافظ نعم. ادلب مع معاون نعم. وزير الداخليه مع معاون وزير الدفاع لتهيئه نعم. الظروف لتنظيف حلب نعم. من كافه العناصر اللي مسلحه، التي لم تسلم سلاحها لحتى الان. بنفس الوقت نعم. في حمله تنظيف كبيره بحلب، لذلك ما فيك تعيد الحق لاصحابه بالوقت الراهن قبل ما يتم تجريد السلاح. فهمت الفكره ولا لا؟ فهمت يا دكتور فهمت، بس انا سؤالي بسيط جدا والله. انا هلا اذا بدي انزل على الضيعه وعلى على الريف الشمالي وعلى ميم مارع، وبدي اطالب بحقي انا من صديقي من زميلي من قرايبي من مين كان معلمه في الكتيبه، بقتلني والله العظيم بقتلني. جاوبتك انا قبل ما انت تجاوب، جاوبتك. انت يعني استاذ دكتور والله انت على راسي معدل كلامك. يعني انا استنى حقي قدام عيني حتى انجلط اموت حتى يلموا سلاح يعني؟ وبعدين طول بالك، الدولة ما عندها يعني عصا سحرية يا زلمة، ما انك شايف انت الدنيا قايمة عادي. انا بس عم بقول لك شو اللي عم يصير. انا عم بقول لك الدولة نعم. السورية حاليا بمارع بالتحديد وبالريف الشمالي تبع حلب نعم. لم تحصل سيطرتها نعم. 100%، بس سيطرتها ب 50 60% فقط. فهمت علي؟ نعم فهمت دكتور. وهذا الشيء اللي عم نعاني منه، لاني ما يفارض سيطرته في مارع بشكل كامل. ايه انا شفت هالشيء، انا شفت هالشيء. انت شو نعم. مشكلتك مع شو؟ انت عندك حدا سالب لك عقار يعني؟ مشكلتي مشكلتي مشكلة عائلية انه واحد استوفى مني، بما انه انا ببلاد الغربة، استوفى مني، اخذ لي ممتلكاتي، كسر لي ممتلكاتي، وقال لي علمت عليك الخرية. انت بدك تشتكي عليه لانه هو سبب لك ضرر. سبب لي ضرر، وانا هو له عندي حق قديم، له عندي حق قديم. انا يا رب يا رب ويا دكتور محمود ويا بيت الحافظ ويا اهل مارع ويا فروح ويا خطيب، مين بدك اشهدوا امام الله، هالزلمه له عندي حق، بس ما هو حق انه له فرق بيدين. في ارض ورثه، بس تنقسم الارض له بياخذ حقه، بس تنقسم يعني الارض بياخذ انتوا حقه. مشكله عائليه يا ببعض، تعطي. يعني انت قرايبين يا معلم، قرايبين ببعض. نعم نعم دكتور، نعم قرايبين. يا بتجي هلا بدك تقسم الارض وبدك تبيعني اياها او تشتريها مني او ابيعها على غيرك، يا اما ما في، ما في راح حرق لي الدار، كسر لي الدار وروح خريه. والله هذا تصرفات هي دولة صراحة. شو بدي اقول لك؟ هيك قصص والله يعني ما بتدخل بمهاترات عائلية. يعني هاي القصص مفروض تكون تابعة لمختار، تابعة للناس اللي بيصلحوا بين الناس. ما بتوقع القصص الدولة تتدخل بقصص هيك لا شغلات. دكتور، لا انا بدي انزل اقدم شكوى نظاميه. شكوى نظاميه، الانسان اساء لي وكسر لي بيتي وحرقه، وهي اصوات واتساب عم بيقول لي خريه، علمت عليك، كسرت لك دارك. ففي اثبات يعني، ما في مشكله يعني. في توكل على اثبات. الله، الله يقدم فيه الخير والله يألف بين قلوبنا. الله يجزيك الخير يا دكتور محمود.